كيفاش ما فهمتش. اليوم هذه اللوبيا تاع الصيف تاع تفصاص، الله الله، اللوبيا على قانيها بصل وطوماطيش. لوبيا تاع تفصاص؟ تاع تفصاص oui، تاع الصيف. انا حنتلاقى مع صحابي ومن بعد في طوموبيل، مانيش حاب نفصصهم يعني. non، هذه ما تفصصش، هذه ماشي تاع. ما فيهاش على بلي tellement نحس روحي داخل guerre، جبد ربي قبل ما ناكلهاش راح ندير قسما. Bon l'équipe، بدون اطاله، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا جوزوا bonne journée. نعاود نفكركم بلي البارح درت لكم une nouvelle vidéo اللي كنت نهضر على هذوك الناس اللي عندهم عينيهم خضوره ولا عينيهم زروقه. Encore une fois حبيت نقول لكم اللي عينيكم زروقه ولا عينيكم خضوره، c'est juste un sketch يعني. Voilà، خموس عليكم وربي يحفظكم بالعيد et puis voilà. Alors بالمناسبة واش نقول لكم، روحوا la vidéo، نسحقكم كاع في les commentaires يا خويا. اللي ما كومونتاش البارح يكومونتي اليوم، maximum de commentaires وكثروا لنا les partages. Partagez vidéo عندك في story وجزاكم الله خيرا. ودوك نعاود نحط لكم فيديو وهجموا على جد باباها عليه. نقول لكم حاجة l'équipe، قسما بالله شحال عندي ملي دوك، ملي كليت واحد 40 minutes ولا غير راني نحس داخل كرشي شغل عفسه راهي يعني نحس شغل في l'estomac كاينه حاجة راهم يوجدوا فيها، ما على باليش اذا بومبا ولا راهم يشارجي ولا على بيها اسمها لوبيا تفصاص. حشموا يقولوا لوبيا رصاص direct رصاص، قال لك تفصاص. هاي تاع كاين les familles منا، اقسم بالله غير كاينه حاجة توجد داخل كرشي، تسمى مشيت مسخر les gaz. ربي يجيب ساعة الخير. انا اليوم مانيش مسؤول واش راح يصرى. امين la bijouterie الواعره ما مينا، اعرض الناس يجوا يحبوا. يا مرحبا بكم la bijouterie راعي. مرحبا بكم rue ديزني. Rue ديزني. عبالكم ما من في حياته jamais ما دار sport، mais apparemment قال لك بدا هاد السمانه. راني بديت شحال sport في pompes. شحال دير les pompes؟ 15 20. Ça va، هذا ما كان في النهار. باش ما يحكموليش les pompateurs. تسمع 10 وتخرج. 10 ونخرج. قول والله. Dix pompes. قهوة حليبيه تولي demander. ورينا شو ال bras. شوف با بيوضيه. بيوضي داير. Oui. هاد ال blond هذا قليل اللي عنده. Oui. C'est un blond caramel شغل. Caramel exact. Direct. واش راكم ça va bien؟ توحشونا ال sport ولا الحديد والحضره. الحديد والحضره. الله يبارك، بداو يبانوا les pompes ما مهنا. الحديد والحقره اخويا. وشنو ما مين دار؟ الحديد والحقره. زيد طلع يديك، طلعهم شو هكذاك. نسمع با طلعهم الفوق. السلام عليكم خوتنا، bon concentrez معايا مليح مليح مليح. غدوه ان شاء الله باذن الله كاين واحد العرض مسرحي راح يكون في مدينة وهران في ال théâtre de verdure غدوه العشية بقيادة عفوا حبيبي خويا زبير بالحر. العرض واسمه زبير شو، راح يكونوا مجموعة من الفنانين لهنا اللي حيقتلوكم بالضحك. و à l'occasion هذه كاع لازم تعرفوا بلي مبادرة خيرية. علاش؟ Parce que جميع واحد يشري ticket راهو رايح يساهم باش نعاونوا ان شاء الله الناس اللي تقاسوا بالحرائق في الشرق الجزائري. تسمى هاد الدراهم كاع تاع التيكيات حيشروهم ان شاء الله les affaires scolaires للناس اللي تقاسوا بالحرائق في الشرق الجزائري. معناتها نعطيكم rendez-vous غدوه العشية في le théâtre de verdure في وهران زوبير شو. وللمزيد من المعلومات هم لك les pages، ادخلوا شوفوا abonnez، اديو les familles تاعكم، روحوا شوفوا، روحوا تضحكوا، روحوا نحيوا على خاطركم. والسلام عليكم. والزبير نعرفوا بلي واعر وحيقتلكم بالضحك. كيفاش ما انت fan تاعو ثاني fan من عنده les fans. اي مامين هذا هو Démonstration يا جدك. وليك شي ليك قاعدة تاع les fans كاملة تاع من؟ هذه تصويره l'équipe spéciale dédicace لولاد عين دفله جندل. هاي لك ويصفق على خالتك يا خويا ماشي يا مروان. هاي لك مع l'équipe.